مرحبا بكم معايا في الفيديو هذه. اذا اللي فهمتوا على شنو باش نحكي انا في الفيديو هذه، باش نحكي على لا جام نوفيج مين، وهذيك علاش لبست لكم بابيون وفيتا نتاع كوستيم. Alors, شنو لازمكم تعرفوا على النوفيج مين؟ علاش النوفيج مين انا ايتي كريي اي او ميم طون لشكون ننصحوا بها. الحاجه الاولى لازمكم تعرفوها انه البشره نتاع الراجل ونتاع المراه زوز عندهم فرق. الفرق الاولاني انه وذاك كلكم تلاحظوه، انه البشر تلاحظوه سامحوني، انه البشره نتاع الراجل زايد اكثر من البشره نتاع المراه. الحاجه الثانيه، البشره نتاع الراجل اخشن من بشره المراه، دونك فيها اكثر خلايا من البشره نتاع المراه. والحاجه الثالثه هي انه في بشره الراجل فما نلقاو بروتين سبيسيفيك موجوده كان في بشره الراجل ما نلقاوهاش في بشره المراه. هذاك علاش اوريفلام قررت باش تعمل دي ريشيرش على الحكايات هذوما، على لي بوين هذوما، وباش تلقى الحل باش نجموا نعملوا اون جام دو برودوي ديستيني للرجال الكل. الحاجه الاولى اللي باش نبداو نحكيو عليها، باش نبدا من الاخر، اللي هي الريزولتا. شنو يحبوا الرجال؟ الراجل ماهوش كيما المراه، المراه ياسر بيرفكسيونيست، ديما تحب لي ديتاي، طلع لها ان بوطون يقلقها، اون تاش بروين تقلقها، اون بوتيت ريد تقلقها. الراجل لا، ماهوش اكزيجون برشا، الراجل يحب جوست ان ريزولتا اللي هو واضح، وسورتو يحبوا فيسا فيسا. دونك شنو يحب الراجل؟ الراجل يحب يقوم الصباح وجهه يبدا متفرهد، معناها إليميني مرتاح وغوبوزي مرتاح، اي او ميم طون يحب ديما يقعد صغير. دونك هوني باش نحكي لكم على الجام نوفيج مان، باش نقول لكم الجام هذيا كيفاش تنجم تلبي ولا تجاوب على محتاجات البشره نتاع الرجال. قلت لكم فما ثلاثة حاجات يفرقوا البشره نتاع الراجل على بشره المراه. الحاجه الاولى اللي هي بشره الراجل ديما اخشن من بشره المراه، دونك فيها اكثر خلايا، وقد ما يكثروا الخلايا في البشره نتاعنا قد ما البشره تكونسومي اكثر طاقه. دونك بشره الراجل تستحق اكثر طاقه من بشره المراه. هذاك علاش حطينا في الجام نوفيج مان حطينا مركز جذعي نباتي اللي هو بالفرنسيه اكستري دو سيلول سوش فيجيتال، باش تلقاوها مكتوبه ديما في لي برودوي نوفيج، خاطر حاجه من الحاجات اللي اوريفلام تخدم عليها. وتعرفوا اوريفلام سي ان غران لابوراتوار اللي ديما الريشيرش في على لي بلانت نحاولوا باش ناخذوا الخلايا هذيا الجذعيه وهما نحطوهم براتيكمون موجودين في لي جام نوفيج الكل. دونك هالخلايا هذوما اللي خذيناهم، الخلايا الجذعيه النباتيه خذيناهم وحطيناهم في لاجام نوفيج باش هما يعطيو الشحنه والطاقه اللازمه لخلايا بشره الراجل. البوان الثاني انه بشره الراجل فيها بروتين سبيسيفيك، البروتين هذه موجوده كان عند الراجل. دونك البروتين هذه هي عندها صلاحيات اللي هي معناها الفيكول تخلي الإلاستين والكولاجين يتنقلوا في البشره، سوف هوني كيف يكثروا وكيف سورتو يشدوا في بلاصه وما يتحركوش يتراكموا، دونك يوليو مضرين للبشره، وهما اللي يعملوا الشيخوخه، هما اللي ياثروا ولا هما اللي يجعلوا ولا يخليوا الشيخوخه المبكره تصير فيسا. دونك هوني باش نحافظوا على البشره وباش نوخروا في الشيخوخه نتاع البشره عند الراجل، استعملنا منتج اللي هو اسمه الباوباب، هي شجره. دونك هي اللي باش تحارب ديزون ولا الفا نوتراليزي البروتين مال هذيا، دونك البروتين اللي موجوده كان في بشره الراجل. البوان الثالث اللي هو قلنا بشره الراجل مزيته اكثر من بشره المراه، وهوني تكستور. باش نحكي لكم شويه على التكستور كيف هي نتاع الماده معناها نتاع لي كريم ونتاع الجام، او ميم طون حطينا دوطخ انغريديون اللي يخليو البشره تولي مات، دونك ما عادش مزيته برشا وما تبرقش. هكا نكون يظهر لي فسرت لكم شنو الفرق ما بين بشره الراجل وبشره المراه، او ميم طون شنو حطينا في الجام نوفيج مان باش نخليو الجام هذيا تفرح الرجال الكل وتجاوبهم على المستحقات نتاعهم. الجام هذيا متكونه من 4 منتجات، 4 برودويات. دونك عندكم البروشور هذيا باش تلقاو فيها المعلومات الكل اللي هما يحكيو على الجام هذه. كما تشوفوا 4 منتجات
كل منتوج فيهم هو كل برودوي عنده فاعليته على البشره. باش نبداو نشوفوا بالواحد معناها لي برودوي هذوما. المنتج الاولاني اللي هو جيل نيتويان غومون. دونك هوني راهو ماهوش غوماج، كي نقولوا جيل نيتويان غومون معناها راهو جيل نستعملوه باش نغسلوا ننظفوا به البشره نتاعنا، ونجموا نستعملوه كل يوم في الصباح وفي الليل. كي نقول غوماج راهو الغوماج نستعملوه مره في الاسبوع هكاها. دونك هوني سي ان جيل نيتويان غومون. الجيل هذا معمول بالشربون بالفحم، والفحم معروف خاطر عنده فاعليه كبيره في تنظيف البشره. الفحم ينظف البشره في الاعماق وابسوربون، دونك يشيح لدى البشره، يشيح السيبوم الزيوت اللي موجودين في البشره. داير كي نشوفوا اللون نتاع البرودوي باش نلقاوه لونه اكحل، ما عادش ظاهر. باش نجرب نحط لكم فيزيك باش تشوفوه لونه اكحل شويه على خاطره بالشربون، دونك بالفحم. داكوغ باهي. سي ان جيل نيتويان غومون، دونك جيل موسون، جيل يعمل الرغوه. او ميم طون نحسوا كيف نعديو نحسوا فيه كيما الحبيبات الصغار هذوكا اللي باش يعطيو لو كوتي غوماج، اللي هما باش يعملوا كيما غوماج للبشره باش خلايا البشره تتجدد غابيدمون. نعرفوا قد ما نظفوا البشره نتاعنا وقد ما نعملوا ان غوماج نعاونوا الخلايا نتاع البشره باش يتجددوا. دونك باش نحيوا الخلايا الميته ونخليو الخلايا الجدد هما اكثر اكتيف، اكثر يخدموا في البشره نتاعنا. دونك ليتاب الاولى هي جيل نيتويان غومون. هوني فما حاجه اخرى عملناها في اوريفلام اللي حاطين لكم كيما المربع الصغير هذاك، كيما السينيال ولا ان موتيف، اوكي، باش يقول لك راهي هذه ليتاب نيميرو 1، راهو هذا البرودوي باش نستعملوا من الاول. باهي نتعداو للبرودوي الثاني اللي هو الكونتور دي زيو. اوكي، كونتور دي زيو دايوغ تشوفوا تلقاو عليه زوز مربعات، نعرفش في الفيديو ظاهر ولا لا، مي تنحط لكم كل شيء تشوفوه اكوتي. الجيل كونتور دي زيو، دونك الجيل هذايا باش تلقاو عليه زوز علامات، دونك زوز مربعات اللي هو يقول لك راهو البرودوي هذا باش نستعملوا بعد ليتاب نيميرو 1 اللي هي جيل نيتويان غومون بور لو فيزاج. باهي شنو موجود في الكونتور دي زيو؟ موجود الكافيين. الكافيين باهيه برشا، تعاون على تحريك الشعيرات الدمويه، الدم اللي موجود في العروق، هذوك الجواد اللي موجودين في الكونتور دي زيو، وهذاك علاش يطلعوا لنا التحويقه ويطلعوا لنا لي بوش. دونك الجيل هذايا مجعول باش ينحي التحويقه وينحي لي بوش كما قلت لكم فيه لا كافيين. باهي نوريه لكم فيه بي، دونك تعديو مرتين، مره هكا ومره هكا بالبي هذيك. لو برودوي نمرو 3 اللي هو البوستر ولا نجمو نسميوه سيرام. دونك السيرام باش تلقاو كيف فيه 3 مربعات اللي هو نمرو 3، دونك تستعملوا هو في الروتين نتاعك بعد الكونتور دي زيو. باهي السيروم هذايا فيه لي زانغريديون اللي حكيت لكم عليهم الكل، دونك فيه لي زيكستري دو سيلول سوج فيجيتال، فيه كيف الباوباب باش يعطي لينيرجي، دونك عندنا لينيرجي هوني، وعندنا زاده لاكتيف انتي اش اللي هو ضد الشيخوخه المبكره للبشره. كيما زاده باش نلقاو دوطخ اكتيف اللي هما ديزاكتيف ايدغاتون وكل شيء باش يخليو البشره تاخذ ليكيليبر نتاعها وتاخذ الجونيس نتاعها نتاع قبل. باهي البرودوي هذا يتستعمل زاده في الصباح وفي الليل. ليتاب نيميرو 4 واللي هي الاخرانيه، دونك اخر حاجه عندكم هكم 4 مربعات، دونك ليتاب نمرو 4 اخر ايتاب في الجام نوفيج في الروتين دو سوان للراجل. دونك ان فلويد سي ان فلويد انرجيزون انتي اش، دونك هذايا اللي باش يحمي البشره نتاعك في النهار، وزاده في الليل هو اللي باش يعطينا الحيويه وباش يعطينا باش يجاوب على المستحقات اللي يستحقهم الراجل. باهي هوني نحب نركز على حاجه، برشا رجال ما يستعملوش لي برودوي كوزميتيك. علاش؟ على خاطر ما يحبش وجهه يبدا يبرق وصحابه يشوفوه يعمل في الكريم وكل شيء. تعرفوا انه معناها هي نورمالمون حاجه عاديه، كيما المراه تستعمل دي برودوي دونتروتيان باش تلهى بالبشره نتاعها، كيما الراجل يستعمل زاده دي برودوي دونتروتيان نورمالمون باش يتلهى بالبشره نتاعو. سوف كو مالوغوزمون برشا رجال ما يحبوش يستعملوا لي كريم وكل على خاطر يحشموا بوتيتر ولا ما يحبش وجهه يبدا يبرق وكل. هوني
كيف صنعنا لاجام نوفيج مان خدمنا برشا على التكستور، خدمنا برشا على البرودوي كيفاش هو. نوريكم باغ اكزومبل، نوريكم الكونتور دي زيو كيف باش تستعملوا، خاطر جل نيتويون باش تغسلوه، جل نيتويون هو اللي باش يعطيك لو كو ديكلا من الاول باش ينظف البشره في الاعماق. باهي كونتور دي زيو كيف باش تعديه على الكونتور دو لوي تشوفوه سي با ان برودوي اللي يبرق، الي مات، ما عرفتش كان ظاهره في التصويره ولا، الي مات. باهي نوريكم زاد كيف البوستر السيروم. السيروم دونك اخترنا دي برودوي تري فاسيل باش تستعملوهم، ساهله على الاخر، ما تقعدش كيما المراه عندها وساعه بال اكثر، تنجم تحل الفلاكون وبعد تعاود تسكرو تاخذ البرودوي وكل شيء. الراجل ما عندوش برشا وساعه البال، ما عندوش برشا وقت باش يضيعوا، دونك هذاك علاش اخترنا دي فلاكون ا بومب، دونك دي فلاكون اللي هما بالبومب هكا، دونك جوست تاخذ اون دوز دو برودوي، دونك هذه دوز دو برودوي، تشوفوا انه لو برودوي سيروم دونك تكستور نتاعو ماهيش اون تكستور مزيته، اون تكستور او كونترير ليميت كاينها ماء، كاينها جيل، كاينها ماء بالحق. باهي نحب نوريكم جوست كو لو برودوي ما يبرقش برشا، دونك نقصت شويه منه، جوست باش نعملوا على يدي هكا باش نوريكم اللي هو الي مات، il s'absorbe rapidement ومات، دونك ما يبرقش، وريحته زاده ريحه بنينه، ريحه بيان سور بارفان اخترناه بارفان بوغ. هاكم تشوفوا تو كي نعمل الفرق ما بين يديا الزوز، تشوفوا انه ما فماش كوش مزيته ولا حاجه، او كونترير اون كوش تري ليس اي اون ديري ما حطيت حتى شيء، خاطر لو برودوي عنده كاباسيتي باش يتشرب بطريقه سريعه في البشره نتاع الراجل. لو برودوي الاخراني واللي هو الكريم، ونورمالمون الكريم انتوما نورمالمون تقول مزيته، بون هو هوني ماهيش تكستور، ماهيش كريم، تكستور جيل زاده كيف دونك باش نوريكم كيف باش نعاود نحط لونها ابيض اكثر. اوكي باش نقص شويه خاطر باش نحط على يدي باش نوريكم لو فيني كومون سي ان فيني مات. باهي دونك باش نعمل هكا، تشوفوا انه كيف كي نقارن اليدين الزوز، تشوفوا انه اليد زاده هذه اللي حيت فيها السيرام وحيت فيها الكريم الزوز فوق بعضهم ماهيش قاعده تبرق، دونك ياسر ديسكري، ما فماش ما تظهرش عامل حتى شيء. الحاجه الوحيده اللي هي تنجم تضحك لو انت عامل سوان اللي هي وجهك شو ضاوي، والحاجه الاخرى اللي مش باش نقول باش تصغر، مي باش تولي لي ريد نتاعك يبداو مزيانين كان عندك دي ريد، وكان ما عندكش دي ريد دونك بريفونتيف، دونك باش تتلاها بالبشره نتاعك وما تجيكش شيخوخه البشره المبكره. به ان شاء الله نكون قلت كل شيء، ما نعرفش علاش هكا حاسه روحي نسيت حاجه باش نقولها لكم، دونك حكيت لكم على شنو فما في البرودوي، حكيت لكم على لا روتين ولي برودوي قداش من ايتاب وكيفاش تستعملوهم. الحاجه اللي ما حكيت لكمش عليها انه كيف عملت اوريفلام لي ريشيرش كلينيك، العباد الرجال اللي جربوا لاجام نوفيج مان كلهم اتفقوا انه الريزولتا الاولاني اللي تشوفوه هو انه كانه البشره نتاعك ارتاحت 10 سوايع، كانك معناها عملت 10 سوايع نوم وقمت. كي نعملوا 10 سوايع نوم اون جينيرال قوموا محلينا وجهنا متفرهد خاطرنا مرتاحين على الاخر، دونك هذايا الريزولتا اللي باش تلقاوه من الاول ديريكتومون. مي لو ريزولتا انتي اج بيان سور اللي هو تاع التجاعيد وكل هذاك تلقاوه اون جينيرال بعد 3 شهور تبدا تشوف في الافيكاسيتي نتاع السوان انتي اج. باغ كونتر تو سكي سوان معناها اكلا وبشره ضاويه ومتفرهده وكل شيء، دونك هذايا باش تلقاوه من اول استعمال. دونك الحاجه اللي باش تشوفوها ديكو تستعملوا الجام نوفيج مان باش تشوفوا بشره ضاويه، اول حاجه بشره هيدراتاسيون 24 اور دونك 24 ساعه والبشره نتاعك متغذيه. الحاجه الثالثه اللي هي البشره نتاعك ليس معناها رطبه. الثالثه الرابعه بيتو اللي هي البشره نتاعك سوبل اكثر ماهيش يابسه هكا وكل شيء. والحاجه الخامسه ولا الاخرى انه البشره نتاعك باش تبدا بوكو بلو جون. دونك هذوما لي ريزولتا اللي باش تلقاوهم وقت اللي تستعملوا الجام نوفيج مان. يظهر لي حكيت على كل شيء، دونك نعاود جيل نيتويون غومون تستعملوه الاولاني، تغسل وجهك معناتها تبل وجهك بالماء، تاخذ الجيل تراغي الوجه اوكي، بعد تشلل ومن بعد تشيح لوجهك بالمنشفه، تعمل ليتاب نيميرو 2 هكا. ديما فما المربعات هذوكا للتذكير يذكروكم ان هي الاولى وان هي الثانيه، ما تدخلوش بعضكم ساهله على الاخر.
دونك كونتور دي زيو نعمل دو باساج منا نتعدى نحط ليتاب نيميرو 3 وين فما 3 مربعات سيرام داكور دوز نتاع سيرام نعديها على وجهي الكل. واخر حاجه اللي هي الكريم هذه الجيل الاخراني اللي هو هذا وفيه 4 مربعات كيف تاخذ اون دوز وتعديها على وجهك الكل. والروتين هذه تعملها في الصباح وفي الليل. ماكش تضيع برشا وقت سي ميم با دقيقه اوكي. لو برودوي il s'absorbe rapidement في quelques ثواني معناها في ثواني لو برودوي يتشرب كانك ماكش عامل حتى شيء. جوست استوس للعباد اللي ديجا العباد اللي عندهم برشا لحيه نعرفوا برشا توا رجال عندهم لحيه خاطر سي تري على مود وفما شكون عاملها على مود وفما شكون عاملها حاجه كي يحب اللوك هذاك باهي. دونك العباد اللي عندهم لحيه كبيره ما يحطوش البرودوي على اللحيه نتاعهم. دونك يغسلوا كان وجههم كيما المساسين يغسلوا عاديا. دونك يغسل وجهه في البلايص اللي فيهمش لحيه ويحط البرودوي في البلايص اللي ما فيهمش لحيه. باهي العباد اللي تحجم لحيتها ديما باغ اكزومبل عبد يخدم في اداره ولا في بنكه ولا في ادارات اون جينيرال الراجل ديما يحجم لحيته ما نعرفش كان كل يوم ولا نهار غير نهار. دونك احسن حاجه واستوس طياره على الاخر باش تعاونكم باش تستحفظوا على البشره نتاعكم وباش تحجم اللحيه نتاعك بطريقه سهله انك تستعمل الجيل نيتويونغمون هذايا مسحته. الجيل نيتويونغمون تستعملوا هو قبل ما تحجم اللحيه نتاعك. دونك بالوجه بالماء تعمل جيل نيتويونغمون دونك هكا تكون عاونت نحيتك لي بوال انكارنيك الشعرات اللي يبداو شادين شويه في البشره و ميم طون تطري الشعره نتاع اللحيه. دونك وتعمل بالغازوار تكون الغازاج بلو رابيد اي بلو فاسيل وما يقعدولكش شعرات لوطا شادين تحت الجلده. ومن بعد تستعمل جوست ابري لا غام دو سوان نتاعك. دونك تكمل الروتين نتاعك بلي 3 برودوي هذوما داكور. باهي يظهر لي هوني حكيت على كل شيء على لي برودوي الكل. يقعد ديما عندكم لو جيد هذايا اللي فيه الكلام اللي كنت نقوله لكم الكل. دونك مفسر كل ما تشريو لا غام نوفيج مان. دونك كي تشري لا غام تشريها في ساك نعطيوها لك في ساك شوبينغ نوفيج اوكي. دونك تلقى ساك شوبينغ فيوستو لي برودوي نتاعك وفيوستو زاده كيف هالبروشور هذيا اللي باش تفسر لك لي زيتاب وتفسر لك لي زانغريديان الكل. يظهر لي نكون جاوبت على كل شيء. ان شاء الله عجبتكم البابيون نتاعي ونقول لكم على بروشين.